السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقه تحضير املو بالكاوكاو والزنجلان. كيجي لذيذ بزاف وصحي، يمكن لكم تقدموه لوليداتكم في الفطور او للكوتي. فتبعوا معي الفيديو حتى الاخير. بسم الله على بركه الله. خديت 200 غرام ديال الكاوكاو اللي مقشر ومحمر في الفران، 3 المعالق حتى 4 المعالق ديال الزنجلان منقي من قبل، 2 معالق ديال السكر كلاصي، ملح وزيت الزيتون. في واحد الهاشوار غادي نطحن الكاوكاو والزنجلان غير شويه، غير يعني يتهرمشوا، وعاد نضيف لهم 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي اللي كيبقى على حسب الذوق، ونصف ملعقه صغيره من الملح. كتبقى على حسب الذوق حتى هي نولي نطحنهم. من بعد غادي نرجع الكل في الخلاط الكهربائي الخاص بالعصير، وغادي نبدا نطحن شويه بشويه، وانا كنزل هذوك الجوانب حتى تبدا تكون ليا واحد العجينه، ونضيف شويه ديال زيت الزيتون ونكمل الخلط. يبداو يتجانسوا ليا جميع المكونات، وانا كنضيف زيت الزيتون غير قطرات قطرات حتى نتحصل على القوام المرغوب فيه. بغيتوه جاري فراكم كتكثروا زيت الزيتون، ولا بغيتوه يعني يكون عاقد وشاد في راسو فراكم كديروا كميه قليله ديال زيت الزيتون. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال وصفتنا لنهار اليوم. كنحتفظوا به بواحد القرعه ديال الزاج، قدموه لوليداتكم في الفطور اولا في الكوتي، فراه فيه واحد القيمه غذائيه عاليه خاصه مع الزنجلان. كيعطي واحد المذاق كيف ما قلت لكم اللي زوين بزاف، وكيزيدوا قيمه غذائيه. نتمنى ان وصفتنا لنهار اليوم تكون نالت اعجابكم. نتمنى انكم تجربوها وتشاركوها مع الاصدقاء والاحباب عبر مواقع التواصل الاجتماعي. شكرا لكم على مشاهده الفيديو، والى فيديو قادم باذن الله. السلام عليكم.